السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبايا وشباب توجيهي، كيف حالكم؟ رجعت أكمل معاكم البحر الثاني من بحور العروض اللي هو بحر المتقارب. شرحنا في الفيديو السابق بحر الوافر وحكينا عن تفعيلاته وطريقة التقطيع. رح أكمل معاكم إن شاء الله بحر المتقارب. المتقارب يتكون من 8 تفعيلات في حال كان تام يعني 4 بصدر البيت و4 بعجز البيت، ومن 6 تفعيلات في حال كان مجزوء يعني 3 بالصدر و3 بالعجز. هلا احنا بنعرف انه احنا لما بده يتحول من تام لمجزوء انا بشيل اخر تفعيله بالشطر الاول واخر تفعيله بالشطر الثاني، فبالتالي بصير عندي بدل 4 ب4 3 ب3. عشان نعرف التفعيلات الاسهل علينا نحفظ مفتاح البحر، واتفقنا بالفيديو السابق انه مفتاح البحر عبارة عن بيت شعر بيسهل علي اعرف التفعيلات. عن المتقارب قال الخليل فعول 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 4. هدول الأربعة بدهم يكونوا بصدر البيت وبعجز البيت. هسا التفعيلة الرئيسة عندي هي فعول. فعول بيخرج منها تفعيلات فرعية، بيخرج منها فعول بدون ما أشبع الأخير. وين بتيجي عندي هاي التفعيلة؟ بتيجي بالحشو وبتيجي بالعروض. العروض آخر تفعيلة بالشطر الأول. الحشو كل تفعيلات البيت باستثناء تفعيلة العروض وتفعيلة الضرب. هاي بسميها تفعيلة العروض وهاي بسميها تفعيلة الضرب. فبالتالي فعول بتيجي عندي بالنص، بتيجي عندي بنهاية الشطر الأول بس. عندي التفعيلة الثانية فعو. فعو بتتكون من مقطعين قصير وطويل. وين بتيجي عندي فعو؟ بتيجي بالعروض وبالضرب. كيف يعني عروض وضرب؟ يعني نهاية الشطر الأول ونهاية الشطر الثاني. التفعيلة الأخيرة عندي فعول بتسكين اللام. فعول، قصير، عو طويل، بضل عندي حرف ساكن. شو بدي أعمل فيه؟ بحطه سكون. وين بتيجي؟ بتيجي بالضرب فقط. شو يعني الضرب؟ يعني آخر تفعيل بالشطر الثاني. يا توجيهي أعيد كمان مرة. عندي بتكون من التفعيل الأساسية فعول، بيتفرع منها فعول بدون إشباع. فعول وين بدها تيجي عندي؟ بدها تيجي عندي بالحشو وبالعروض فقط. التفعيلة الثانية عندي فعو. فعو بتيجي بالعروض وبالضرب. التفعيلة الأخيرة فعول بتسكين اللام، ما بتيجي إلا بالضرب. طيب عندي ملاحظة بتخص بحر المتقارب. بتخص بحر المتقارب احنا بنتفق عادة انه نهاية الشطر الاول ونهاية الشطر الثاني بنشبعه. ببحر المتقارب يا توجيهي إن لم يكن نهاية الشطر الأول نفس نهاية الشطر الثاني ما بشبع. عشان أشبع بالبحر المتقارب، وأذكركم شو يعني إشباع، يعني إني أنا أحول الحركة لحرف. ببحر المتقارب إذا لم يكن الشطر الأول متحركا والثاني متحركا لا نشبع. لازم التنين يكونوا عندي متحركين. إذا إجا واحد عندي ساكن الثاني متحرك ما بشبع. تفعيلة فعول لا تشبع، عشان هيك أنا حكيت لكم بتيجي بالعروض فقط، تمام؟ ما بتيجي بالضرب. لا تشبع يعني ما بحولها لفعول إلا إذا تشابه آخر حرف في الشطر الأول مع آخر حرف في الشطر الثاني. هاي العملية بالعروض بسميها القبض. شو بسميها؟ بسميها القبض. شو يعني القبض؟ يعني لازم يكون عندي تشابه بين حركة الأول وحركة الثاني عشان أشبع. إذا في واحد ساكن وواحد متحرك ما بشبع يا توجيهي، تمام؟ وبخصوص فعول الساكنة هي عبارة عن مقطع بنتهي ببيت بساكن وقبله حرف مد، عبارة عن انتهاء البيت بحرف ساكن، وهذا الحرف الساكن قبله مد يعني أو إي. تمام؟ الأبيات اللي واردة معاكم توجيهي بتطلعوا عليها عشان نتمكن من التقطيع، وقطعوها بداية مس بعدين تأكدوا من تقطيع المادة. رح أقطع معاكم الأسئلة ومننا ننتبه إذا الأول متحرك والثاني متحرك أو واحد متحرك والثاني ساكن. كبير على النفس هذا العفاء وصعب على القلب هذا الهمود. مباشرة عندي العفاء مضمومة والهمود ساكنة، تلقائيا ما بشبع. تمام؟ يلا نقطع.
على النفس هذا العفاء. ما بدي أشبع. وصعب على القلب هذا الهمود. شو عملنا يا مس؟ التنوين مباشرة تحول لنون ساكنة. كلمة فيها لام شمسية بالنص بلغي الألف واللام مباشرة. طيب أنا عندي ألف وصل وعندي حرف علة ساكن، بنط من اللام للنون. النون يا مس مشددة، بدي أفك التضعيف، الأول ساكن الثاني متحرك. هذا فيها ألف صغيرة محذوفة أنا بدي أرجعها. ألف وصل بنص الكلام بدي أحذفها. هاي قواعد الكتابة العروضية. تنوين وين ما أجا بده يصير نون. حرف علة ساكن مع حرف مد، التنتين بدي ألغيهم، بدي أروح من اللام لللام. عندي هذا بدي أرجع اللي ملغي اللي هي حرف الألف. يلا نحط المقاطع. حرف لحاله مقطع قصير، حرفين مقطع طويل. طويل قصير طويل طويل قصير طويل طويل قصير طويل قصير. فعول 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 فعول. قصير طويل طويل تفعيلة، قصير طويل طويل تفعيلة، قصير طويل طويل تفعيلة، قصير طويل حرف لحاله ساكن بدي أقابله بالسكون. شو التفعيلات اللي الواردة عندي يا مس؟ عندي فعول، وعندي فعول. ما أشبعت لأنه عندي إيش؟ عندي قبض فما أشبعت. فعول، عندي فعول بتسكين اللام. 4 ب4 معناته البيت تام. بدي أعد التفعيلات. 4 ب4 معناته البيت اللي عندي تام. فإن تك عيني خبا نورها فكم قبلها نور عين خبا. يلا مع بعض. فإن تكن عيني خبا نورها فكم قبلها نور عين خبا. يلا التفعيلات. فإن تكن فإن تكو فإن تكو فهي هون قصير. عيني خبا نورها فكم قبلها نور عين خبا. عندي هاي فإن تكو وليست تكن. فإن تكو. شو عندي؟ 4 ب4 معناته أنا بتعامل مع بحر تام. عندي هون فاعول، بعدين عندي فاعول التنتين، هون عندي فعو، هون عندي 3 فعول، هون عندي فعو. البيت اللي وراه. ويمطلنا في الهوى فتصبر رغم الملل. خليني أجرب أقطعه معاكم مباشرة بدون كتابة عروضية للي متمكنين من التقطيع. ويمطلنا في الهوى فنصبر رغم الملل. عندي فعول فعول فعو فعول فعول فعو فعول فعول فعو فعول فعول فعو. 3 ب3 أنا بتعامل مع مجزوء المتقارب. طبعا للي متمكنين من الكتابة العروضية هاي الطريقة بتختصر وقت عليكم بالامتحان مس، إنه أنت تقطع لمقاطع طويلة وقصيرة مباشرة بدون ما تكتب عروضي. رح أقطع معاكم اللي بعديها نفس الشيء. يلا.
روحي على راحتي وألقي بها في مهاوردا. عندي 4 تفعيلات، 4 تفعيلات: فعول، فعول، وفعو، فعول، وفعو. ولاحظوا انه فعو ما بتيجي غير بتفعيلة العروض وتفعيلة الضرب، 4 ب4، فأنا عم بتعامل مع بيت تام. طبعا هون الألف ليش ما حذفتها؟ لأنه الراء عندي مفتوحة، احنا اتفقنا يحذف حرف العلة لما يجي وراه فقط عندي ساكن. هون مهاوردا، الياء عندي ساكنة، ألف وصل ساكنة، لام شمسية بلغيهم الثلاثة، بروح من الواو للراء. تمام؟ نكمل مع بعض. قضى الله بالحب لي فصبرا على ما قضى. يلا نكتبوا مع بعض. قضى الله بالحب لي فصبرا على ما قضى. قضى الله، الله فيها حرف ألف محذوف برجعه، هو بالحب لي فصبرا، التنوين حولته لنون ساكنة، على ما قضى. تمام؟ عندي هون 3 ب3 معناته مباشرة بتعامل مع مجزوء، فعول تفعيلتين، وعندي هون فعو، هون فعول، وهون عندي فعو. ومن لا يحب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. ومن لا يحب، دي أفك التضعيف، صعود الألف وصل بدي ألغيها، جبالي، انتبه اللام ساكن، الراء اللام متحرك، الراء ساكنة، ما بشبع. شو عندي؟ عندي مباشرة قض، يعش أبد الدهر بين الحفر. ومن لا يحب صعود الجبال، هاي باء طبعا غير منقوطة قصير، يعش أبد الدهر بين الحفر. 4 ب4 معناته مباشرة تتعامل مع تام، فعول، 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 وهون عندي فعو. تمام؟ هون أبدد، هون عندي لام شمسية بالنص توحي والألف، شبكت الدال، عندي هون فك تضعيف، الأول ساكن، الثاني متحرك، فالدال تبعت أبدا راحت مع الدال الأولى للدهر، والدال الثانية راحت مع الهاء. تمام؟ ألف وصل بالنص بدي ألغيها. السؤال الثاني اللي ممكن يجيك على العروض زي ما اتفقنا افصل الأبيات، وحكينا فصل الأبيات بيكون بإني أنا بدي أعد على حسب التفعيلات وأفصل، وحكينا الأسهل لنا بتوفير الوقت إنه أنا أكون حافظ من وين بدي أفصل. لو بدي أجرب معك واحد من الأبيات، خلينا نقطع الثاني. إذا كنت في حاجة مرسلا، بدي أشبه النون تصير فأرسل حكيما ولا توصي هي. إذا كنت في حاجة مرسلا فأرسل حكيما ولا توصيه.
1 2 3 4 5 6 7 8. معناته بدي أفصل 4 ب4. بدي أبلش أعد بالعكس، 1 2 3 4. عند نهاية الرابعة بده يكون إذا كنت في حاجة مرسلا. بعد مرسلا بدي أفصل. لو كانوا 6 بدك تعد 3 تفعيلات وعلى أساسها تفصل. واتفقنا إنه نحفظ من وين الفصل عشان نوفر على حالنا وقت. الخيار الثالث من الأسئلة إنه يجيب لك املأ الفراغ، وحكينا إنه هو أكثر الأسئلة اللي بياخد وقت، لأنه أنا بدي أقطع البيت فعليا 4 مرات مع كل فراغ مرة عشان أعرف التفعيل المناسبة، وعلى هذا الأساس أقطع. فبالتالي احفظهم: ألا حبذا صحبة المكتب، وإذا بلغ المرء آماله، وعلمك جهل إذا ما وثقت بمن ليس يؤمن من غدره. هيك بنكون خلصنا مع بعض بحر المتقارب يا توجيهي، وبدنا نركز مع بعض إنه هو بتكون من 8 تفعيلات للتام و6 تفعيلات للمجزوء. التفعيلة الرئيسية هي فعول، يتفرع منها فعول لا تأتي إلا بالحشو وبالعروض. وعندي نهاية الأول ونهاية الثاني، يعني تفعيلة العروض وتفعيلة الضرب. وعندي فعول اللي هي بيكون البيت بنتهي بحرف ساكن وقبله حرف مد. وحكينا بالمتقارب فقط يا توجيهي، بالمتقارب فقط. إن لم يكن الأول متحرك والثاني متحرك لا نشبع، ومنسمي هاي العملية القبض. ويعطيكم ألف عافية وموفقين بإذن الله.